لا لا نطيح. اوه والله حركات. شوف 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 يا ولد، شوف شوف. وش هذا؟ شوف الكراسي هذيك. ويلي يا ولد، خلينا نجمع نقاط، امشي خلينا نجمع نقاط نفتح هذا بسرعة. يا ليت والله تجي تجمع نقاط تجيك خصميات. شوف شوف. لا تجمع نقاط نفتحه عادي. جاء 60,000 ما ادري 70,000. شوف المسبح هناك، شوف شوف المسبح. شوف علي انا 40 وانت عليك 30. يلا شوف المسبح، شوف المسبح. والله شوف شوف الجلسة هذيك ورا السيارة. شوف شوف هذيك الجلسة ترى لي، قسم بالله اني حاجزها. لا تقول لي وين. لا هنا كل واحد خذ جلسه، هناك جلستي انا. وين هذيك؟ سير علي، انا سير عليك وانت تسير. شوف شوف المراجيح هذيك حقتي انا. وينه؟ والله يا نبي هذيك؟ اي هذيك لي انا. حاجزها والله. يا اخي ابي واحدة بالله. استضيف اطفال. لا يا لا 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 ما في ولا شيء. شوف هذه احجزان. شوف انا ابي هذاك المكان، شوفوا وينه؟ هذاك اللي عندنا خلاص. لا لا يا ولد، يا ولد لا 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 ها ما لا ما في شيء، ما في شيء. شوف الخطاط كاتب location plus، ما شاء الله. إيه نشوف بس الاصوات وكذا. شوف ما شاء الله. سعد والله توي تاكدت اني مثل كراش، عرفت اجمع نقاط علشان افتح المكان. احنا جالسين نشوف الوضع شلون. هذا البردقه حقتي، عرفت لا طحت يطلع هو بدالي. بردقه عرفت؟ فيها فوق شيء والله يا ولد. مشكلتك ما تقدر تطمع فوق. اول شيء والله يا انه مسبح عالمي. هذا اول شيء. خلينا نقرا. شوف شوف وعاد الصيف جاء وملابس الشتوية اعطيك اياهن، والله ما بيهم فدا، والله ما ترده. شوف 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 مجيد يا مجيد، وهذه منهن والله ما ترده. خلاص خلاص بس مو الحين. ها شوف الرجال ميت وراك، شوف الرجال ميت وراك. شوف انا بقول لك، شوف شوف اسمع اسمع، اي لا تشكك احد. اي اسمع لا تعلم احد. ابى اقول لك وش فيه ولا ما كان. تكفى اسمع، تكفى لا احد يضرب. ابشر والله بالخصم. لا لا تكفى لا احد يضرب. انت يا الربع انت تتكلم ترى يخصمون علينا، لا تتكلم بس. سعد والله يا في مكان، سعد والله يا انه اطلق من المكان هذا والله. حتى هي قاعد قاطع كبير. طيب نفس المكان. سعد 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 يقول لو جاء احد علمني بس خلينا نطيحها. شوف محمود هنا قبل شوي. لا لا ما في احد جاي. في مرجحتين هذا خداهن حجزت من انزل كذا، انزل كذا. اذا جاء بس احنا جايين نسولف. ايوه كذا بس. لازم. لا بعدين ما شاء الله خطاط خطاط ما شاء الله. انزل جو والله نشوف واحد من الاعداد. جو جو مع الصبغ هذا لازم تخلص الصبغ. خليه يفر كذا. هذا شلون صبغ هذا؟ خله كذا، خله كذا. الله لا ود ادور الذبيح ما حصلته. خلنا نوديه هناك خلاص، صبغنا المكان ضبطناه. ها لا احنا بس نذبح ذبيحة، نخلص الشلال. الشلال نسوي الشلال، نحط التراب ونوديه هناك بس. شلال احمد سعود يقول. يا ولد هذا وش واحد ميت هنا ولا وش هذا يا رجال؟ خله بروح اجيب احمد سعود. الله يرحمك الله يرحمك الله يرحمك الله يرحمك الله يرحمك.